السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وزد وبارك على الحبيب المصطفى على آله وصحبه أجمعين. حبايبي واخواتي في كل مكان، عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. يا ريت لو ما اشتركتوش في القناة تشتركوا وتفعلوا زر الجرس، ويا ريت لايكات كتير جدا جدا على الفيديو ده. ونقول مع بعض أسعار بورصة الطيور الثلاثاء 17/6. سعر المعلن للفراخ البيضة 70 جنيه، المستهلك 80 جنيه. بالنسبة للفراخ الساسو المعلن 92 جنيه، المستهلك 102 جنيه. ويا ريت ما تشتريش بأكتر من كده.